ليش بقى؟ استغفر الله. يا ربي دخيلك. إيه شو بدك فيها؟ اتركها تحكي. أكيد في إنا بالموضوع، لولا هيك ما بيجي بنص الليل. الله أعلم. سهيلة، الجماعة بدهم يجوا على المقابلة. ممكن حدا يتصل، بجوز ما بيعرفوا عنوان البيت. سكري التليفون، سكري، لا تشغليه. رضا مضطرة سكر هلأ. ماشي، على عيني. بيسلم عليكم. الله يسلمه. الظاهر ما عنده لا شغلة ولا عملة، من صباحية الله فاتح ريحته على الحكي. شو يعني مفكر ما عنا شغل؟ بلا هالحكي هلأ، البنت ما عم تقصر بشغلها بنوب. عن مين كان عم يحكي حتى استغربتي كل هالقد؟ شفتي السيد رضا قديش عم يشغلنا بسيره يلي ما بتتسكر؟ مهند بيك كان هونيك عم يحكي لي عنه. ايه طلع بالليل على الصيد مع الشباب رفقاته لرضا. ها والله هي سمعة كمان. رضا قال لي انه كان كتير متضايق بس ما قدر يفهم شو القصة. وهداك كمان مانو قليل بالسرسرة، ما شاء الله طنجرة ولقت غطاها. يلا طلعوا لفوق بيكونوا خلصوا الفطور. لمي الطاولة. ها. ايه وقال انه المسا رح يجيب سمك كمان. لساتك هون؟ خلص خلص رايحة. وانا رح ساعدك كمان. ما عم صدق شو صاير بالدنيا حتى تكرمتي علينا. كنت بدي اشوف فيروز خانم وبطريقي بساعدها. اعملوا شو ما بدكم تعملوه بس بسرعة، الشغل لفوق راسنا. ماشي يلا. وأنا عندي شغل بجنينة، بس يجي حدا نادولي. تكرموا، الله يعطيك العافية. بابا الشوفيرية الجدد اجوا. ماشي بس لأرمي هذا بزبالة وجاي. هات أنا بكبه. لا كثير تقيل، في بقلبه مزهريات مكسرة، تقال عليكي. ليش شو صار المزهريات؟ سمر خانم كانت بالبيت البلاستيكي. شو؟ بلاها، يلا امشي. شو صار؟ هي اللي كسرت المزهريات؟ خلص يلا خلينا نشوف شغلنا. ليش عملت هيك شي؟ جميلة، كم واحد اجا؟ 3 يلي بالمكتب عاطين هون نفس الوقت. طيب هذا خليه هون واصحك تلمسيه، بعدين أنا بكبه. طيب. عندك عيلة وأولاد؟ 2، الله يسلم لي إياهم. أنت متزوج شي؟ لا. وأنت؟ لا أنا عزابي. عند مين اشتغلت من قبل؟ أكيد معكم CV ما هيك؟ ها مرحبا، أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا. عدوا عدوا عدوا. أنتو من وين؟ شايف إنه المقابلة بلشت من دوني. عم نحاول نتعرف على الشباب. أنا بس لغسل إيدي وجاي. لو سمحتوا أنتو كمان فضوا لي المطبخ. وحطوا بالكوريدور كرسيين كمان. هلأ أنا رح شوف الشباب واحد واحد. ال CV تبعكم موجود معكم؟ ال CV تبعي أخذوه بالشركة. وأنا كمان. أنا في معي نسخة تانية. طيب ماشي مو مهم، أساساً بدنا نحكي بالتفصيل. بس اسمحوا لي دقيقتين لغسل إيدي. أنا شو حكيت؟ يلا. طيب يعطيكم العافية. الله يسلمك. الله يعافيكي.